أصدقائي صديقتي أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة اللي غنخصوها للمنتخب الوطني المغربي، وهو ينازل المنتخب الوطني البرازيلي في لقاء المتعة والإثارة. فجميع المحطات الإذاعية والصحف العالمية تناولت بما فيه الكفاية هذا اللقاء وتكلمت على الصعوبة ديال اللقاء المنتخب الوطني المغربي ونظيره البرازيلي، خصوصا وأن المنتخب البرازيلي كيحتل الرتبة السادسة عالميا والمنتخب المغربي كيحتل الرتبة السابعة عالميا، وهو المنتخب الوطني كيحتل الرتبة الرابعة في آخر نسخة من كأس العالم في قطر اللي احتل الرتبة الرابعة عالميا. يعني كل المؤشرات تشير على أن هذا اللقاء سيكون صعب جدا للفريقين، تخوف وحذر من الجانبين. فالتصريحات ديال المدرب المنتخب البرازيلي أكد على صعوبة المواجهة، وكذلك المدرب المغربي محمد وهبي أكد كذلك بالدور ديالو بدوره على صعوبة المواجهة. الصحف العالمية كذلك تناولت هذا الموضوع بإسهاب، وقالت على أن التكهن بنتيجة المقابلة فهو صعب جدا نظرا لتقارب المستوى بين المنتخب الوطني المغربي والمنتخب البرازيلي. على العموم فهذا اللقاء يعد بمفاجآت كبيرة، وكيعيد كذلك فيعد بفرجة ممتعة ولقاء يحمل في طيته كل معنى القوة اللي كيتميز بها الفريق البرازيلي والفريق المغربي. خوتاتي الا بقيتوا معنا هنا ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك في القناة، وكذلك الضغط على زر الاعجاب، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو باش يوصل لاكبر عدد من المتتبعين. شكر موصول لكل من يدعم هذه القناة. الى اللقاء في حلقة قادمة باذن الله. يتطلع عشاق كرة القدم في العالم إلى المواجهة المرتقبة بين المنتخبين المغربي والمنتخب البرازيلي في واحدة من أقوى مباريات دوري المجموعات في كأس العالم 2026. رغم الحماس الكبير الذي يحيط بهذه المباراة، يواجه عدد من المشجعين تحديات تتعلق بإجراءات السفر والحصول على التأشيرات، إلى جانب ارتفاع تكاليف التنقل والإقامة، ما حال دون حضور الكثير منهم لمساندة منتخباتهم من الملاعب والمدرجات. المنتخب البرازيلي يبحث عن لقبه السادس المنتظر في كأس العالم، فقد توج باللقب العالمي 5 مرات، ويحظى الآن بوجود المدرب الإيطالي كارلو أنشيلوتي صاحب القدرات التكتيكية طبعا، فهو يخوض أول تجربة له في كأس العالم كمدرب، وذلك بعد أكثر من عام بقليل من مغادرته نادي ريال مدريد عقب مسيرة حافلة بالألقاب الأوروبية. تمتلك البرازيل لاعبين قادرين على حسم المباراة، وعلى رأسهم الأجنحة السريعة. البرازيل كذلك لديها أيضا خيارات هجومية متعددة وكثيرة تجعلها قادرة على التسجيل بطرق مختلفة، سواء عبر الأطراف أو الاختراق من العمق. أما أبرز ما يميز المنتخب المغربي هو الانضباط الدفاعي والقدرة على إغلاق المساحات أمام المنافسين، وهو السلاح الذي أوصله إلى نصف نهائي مونديال قطر. المغرب بحسب متابعين هو واحد من أخطر المنتخبات في الهجمات المرتدة، لأنه يستفيد من سرعة الأجنحة والانتقال السريع من الدفاع إلى الهجوم. قوة المغرب لا تعتمد على نجم واحد فقط، بل على منظومة متكاملة تجعل الفريق أكثر توازنا في مختلف الخطوط. التحدي بالنسبة لأسود الأطلس، هناك مخاوف كثيرة طبعا، ولكن إصابة اللاعبين. خرج كل من نايف أجرد وعبد الصمد الزلزولي من القائمة النهائية المكونة من 26 لاعبا إثر تعرضهما للإصابة خلال المباراة الودية الأخيرة للمغرب أمام النرويج. أيضا البرازيل عانت من موجة إصابات كبيرة، خسر المدرب خدمات 4 لاعبين أساسيين كانوا مرشحين للمشاركة، كما تأكد غياب النجم نيمار عن مواجهة المغرب إذ يواصل التعافي من إصابة في عضلة الساق. طيب كيف ينظر إلى أهمية مباراة المغرب والبرازيل في افتتاح مشوار المنتخبين في كأس العالم 2026؟ هذا السؤال أجاب عليه الصحفي الرياضي حمزة أشتوي. حتى توليفة المنتخب المغربي وتوليفة يعني كارلو أنشيلوتي المدير الفني لمنتخب البرازيل تؤكد لنا على أننا أمام مجموعة من الأسماء المتميزة في المنتخبين معا. صحيح هناك أفضلية نسبية لمنتخب البرازيل على الورق،
ولكن منتخب المغرب لديه الحلول الفردية والجماعية للتألق ولربما تحقيق المبتغى في هذا اللقاء. أبرز نقاط قوة التي يمتلكها المنتخب المغربي هو في التعود. اليوم اللاعب المغربي أصبح متعودا على المسابقات العالمية، على مواجهة المنتخبات الكبيرة. لدينا أيضا اليوم محمد وهبي المدير الفني للمنتخب المغربي الحالي، فاز على منتخب البرازيل أقل من 20 سنة عندما كان مدربا للمنتخب المغربي لأقل من 20 سنة، وتوج بكأس العالم في هذه الفئة قبل فترة قصيرة. اليوم عقلية اللاعب المغربي هي أقوى نقطة إيجابية في المنتخب المغربي. الحماس كبير لدى المشجعين المغاربة، لكن هذا الحماس يناقص عدم تمكن كثير منهم من التواجد في المدرجات والملاعب لتشجيع طبعا أسود الأطلس، وهذا بسبب تعقيدات الحصول على التأشيرة الأمريكية وارتفاع تكاليف السفر والإقامة. عدد من وكالات السفر أكدت رغبة الجماهير في الحضور وبقوة، لكن هذه الإجراءات تسير وفقا تحديدا التأشيرة المعايير السياحية العادية دون تسهيلات استثنائية مرتبطة بكأس العالم، ما جعل العديد من المشجعين يصطدمون بعقبة المواعيد والقبول. معنا من مراكش رئيس رابطة مشجعي المنتخب المغربي عز الدين أطراوي، وهو أيضا ممن رفضت تأشيرتهم. أهلا بك معنا في تريندينج. بداية حدثني عن الإجراءات التي اضطررت للخوض بها من أجل الحصول على تأشيرة، وما تأثير هذا عليك؟ السلام عليكم ورحمة الله. شكرا الأخت. بالنسبة احنا كمشجعين المنتخب الوطني، كرابطة المشجعين المنتخب الوطني، ديما تنمشيو مع المنتخب الوطني في الكؤوس الإفريقية في جميع التظاهرات. حضرنا معاه في كأس العالم 2018 في روسيا، 2022 كأس العالم اللي منظم بدولة قطر، كأس العالم ديال الشيلي اللي جبنا كأس العالم قبل 20 عام مشينا للشيلي. تنحضروا لجميع التظاهرات ديال كرة القدم اللي تتشارك فيهم المنتخب الوطني المغربي. احنا كمشجعين العدد منا 42 مشجع، خذنا رانديفو، تبعنا الاجراءات ديال الفيفا، ديال واحد المنظم اللي تتشرف على كرة القدم العالمية، هي مؤسسة الفيفا. تبعنا عليها، قال لك اي مشجع عنده البي يقطع تذكيره ديال مقابله المنتخب الوطني. احنا قطعنا 3 التذاكر. المقابله الاولى مع البرازيل، هايتي المقابله اللي 3 مقابلات، كل مقابله قطعنا التذكيره ب $500. هي في المجموع 3 مقابلات قطعنا ب $1500. حزنا الفندق في نيويورك 3 أيام. إذا تتحدث عن التكلفة كبيرة، ولكن قبل الخوض في المزيد من التفاصيل فيما يتعلق بالتكلفة، أريد أن أسألك أولا عز الدين، يعني كما فهمت من حديثك أنت حضرت أكثر من مونديال وشجعت أسود الأطلس في أكثر من كأس عالم، ما المختلف في الإجراءات هذه المرة؟ هل صعوبة أكبر في الحصول على التأشيرة، مواعيد معقدة أكثر، تكلفة أكبر مثلا؟ حدثني عن الاختلافات. نعم احنا ما تقريبا درنا العالم كله، جميع القارات. كنت في الاولمبياد فاش تلعبوا في فرنسا، كنت في الانجليز اولمبياد. انا عندي فيزا تاشيره في اوروبا وعندي التاشيره ديال دوله الانجليز. فاش دفعنا احنا لدوله الامريكا الولايات المتحده كلشي رفضوا لنا، ما عرفناش علاش. حنا يبغوا يقولوا لنا علاش. الحمد لله ما هذا الحرق وما والو، حنا تنشجعوا المنتخب الوطني ديالنا. جميع التظاهرات حنا بينا كي بحال المشجعين طالبين صوره كاس العالم ديالنا اللي منظم في امريكا وفي كندا وفي المكسيك. بينا صوره مزيانه. ما عمرنا درنا شي شغاب، ما عمرنا لا في روسيا لا في الشيلي لا في دوله قطر. تدفعوا جميع الدول. هل في فرصه؟ صعب واضح الإحباط طبعا من صوتك. هل في فرصة هلأ للذهاب والتشجيع مثلا في مباراة اسكتلندا وهي المباراة القادمة في 19 من يونيو، بعدها هايتي، ولا يعني لا تعتقد ذلك؟ احنا دفعنا 2 نوبات. النوبه الاولى رفضوا لنا، والنوبه الثانيه والدفع باقي الدفع. انا طالب دابا من الناس السفير ديال امريكا اللي كاين هنا تيمثل امريكا في المغرب، يقولوا لنا احنا علاش حنا رفضوا لنا. السؤال الاخير، ما توقعاتك لاسود الاطلس في مواجهه السيليساو؟ يعني يمكن لربما هاي المباراه الاصعب في هذه المجموعه بالنسبه للمغرب.
ومن طبيعة الحال لأن احنا كنا معولين واحد جوج لاعبين الزرزولي واللاعب ما قدر حتى هو، لأن احنا تفاجئنا اللي خرجوا داروا إصابات في مقابلة ديال ودية. احنا المدرب اللي له الثقة سي وهبي، سي محمد وهبي، راه دا كأس العالم ديال قل 20 عام في الشيلي، ولعب مع منتخب كبير، لعب مع لانجورتين اللي عندهم تجربه تبارك الله، وجبنا كاس العالم. وحنا ان شاء الله يوم غد يوم السبت الشعب المغربي كل شيء تيتسنى ان شاء الله، لان مقابله بتكون صعبه، لان واحد مقابله مع منتخب كبير، منتخب البرازيلي اللي تيلعب اللاعب كره القدم كي بحالنا كي بحالو اللعب منتخب عنده تجربه كبيره في تظاهرات كاس العالم. والحمد لله احنا الثقه كامله اللاعبين ديالنا المنتخب الوطني، لان احنا تكلاسينا رابعين عالميا في كاس العالم اللي فات في دوله قطر 2022، تكلاسينا أربعة. كل التوفيق أربعة إن شاء الله الدين غادي نربحوا إن شاء الله لأسود الأطلس، ولكم أيضا في الحصول على التأشيرات كمشجعين. شكرا لك، كنت معنا من مراكش رئيس رابطة مشجعي المنتخب المغربي عز الدين أطراوي.